بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المواطنون، أيها المواطنات، أيها الشعب التونسي، أنا اليوم في جدة أتكلم فيكم في خصوص اللي صار الأيام الأخيرة في تونس. أنا فهمتكم، إيه نعم أنا فهمتكم وفهمت الجميع، وقررت باش نفصع ونرتاحكم منه. الحقيقة ثم برشا أمور ما مشاتش كيما حبيتها تكون. غلطوني، أنا غلط، قالوا لي يمشي لمالطا ما قبلونيش، قالوا لي امشي لفرنسا ما قبلونيش. وليت تعديت المدامة في دبي، طلعت معايا في الطيارة، الحق ما قصرتش، جابت شوية قضية فهمتي تنوشة، شوية استشيات فهمتي فيهم 1200 صفيحة ذهب، واحد باش يلقى فهمتي باش ياكل الخبز، الحليب، السكر، بعض المرافق الأساسية. الحق في السعودية لقيت ترحيب كبير ياسر في المملكة العربية السعودية، منعوني باش نعطي بلاغ، منعوني حتى باش نتكلم في التليفون. هذاك اللي خلاني نتصل بالغنوشي باش يعطيني بسطة على الأوضاع في تونس. الكلب قلت له اقعد انت ونرجع. جبت بيا الكلب ينعم ابوه وابوه. حتى السرياتي كل مصدق تشد، لكن القانون هو الفيصل. نعم القانون هو الفيصل وسيحاسبون، نعم سيحاسبون. بالنسبة لأموري هوني في السعودية، والله غريبة لقيت، يعني أنا لقيت روحي أفقر واحد في الحومة، الله يشعل العالم. حتى كيما تشوفوا فهمتي عقاب عمري فهمتي وليت نحط في الجال فهمتي. المرأة قلت لها هيجي فهمتي عمل لي حجامة هكا فهمتي خفافي، لقيتها نسات الصنعة. شبيك عندك أكثر من 25 عام ما مسيتش المقص ولا يصدق بنداه، ولذلك أعطيتها التعليمات، خاطر أنا هو اللي وليت نحكم أنا فهمتي، بما أنه النظام هنا يحتقر الإنسان. عاد قلت لك أعطيتها التعليمات باش تدخل في بروجرام دو ريسيكلاج تابع لزوجات الرؤساء اكس حجمات، باش ترجع شويه فهمتي الصنعه بتاعها. حتى حبيت نغطي راسي بك القشطه اللي عندهم هنا فهمتي، ما لقيتش واحده قد راسي لانه راسي كبير كيما تعرف. ولانهم ما قراوليش حسابي في القشطه قد راسي باش نحاسبهم بكل حزم في انتظار الكلمة الجاية بتاعي. خلوني نمشي نعمل عمرة توا فهمتي ولا، وقل لكم يا أولادي رجعوني تو تشوف الأمن والأمان وكريق البلد اللي كنا عايشين فيه. وقال تعالى وقل اعملوا وسيرى الله أعمالكم ورسوله المؤمنون، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.